ربي يجعل الخير ان شاء الله، ربي يجعل الخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله جميعا أينما كنتم. هكذا إذن بهذه المشاهد بدأت الأجواء في ملعب 8 جويلية مساء هذا اليوم بين أنصار ومشجعي وجماهير مولودية الجزائر. هتافات وشعارات هنا وهناك، دخان الفرح يملأ المدرجات، كل شيء على ما يرام، لكن حكم الله بالغ أمره. بسبب تدافع المشجعين فوق المدرجات العلوية وقع انهيار مفاجئ لسياج حديدي، مما أدى إلى سقوط عدد كبير من الجماهير المولودية بشكل مفاجئ، كانوا بصدد الاحتفال بلقب الدوري. حادث مؤلم في لحظة فرح، نسأل الله السلامة والشفاء العاجل للمصابين والرحمة والمغفرة للمفقودين. إلى هنا أقول لكم دمتم سالمين وآمنين. وفي الختام لا تنسوا الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أترككم مع هذه المشاهد. طاحوا طاحوا. طاحوا حبوا عقلية. ان شاء الله يا ربي ما يكون غير خير يا ربي ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي سلامات يا رب. يا دي ها دينا شكونا خلصناها. واش نقولوا، راك تشوف والله كنا فرحانين، دوكا راه نشفوا لنا كاع فمنا يا اخو كي سمعنا بهذوك خاوتنا اللي طاحوا. ان شاء الله على كل ان شاء الله ما يكون والو، ان شاء الله يكونوا بالك كيما نقولوا ما تكونش الموتى ان شاء الله يا ربي. ونطلبوا بزاف كنا في الصاد هذا وين جينا والله ما قدرنا نحتفلوا ولا زعما ديك بلا. شفنا l'action كي طاحوا ال vague الاولى ومن بعد ال deuxième طاح ال barreaudage، كان شوية ضغط على ال barreaudage هذاك، وانا نعرفوا بلي 5 juillet راه في صيانة، راهم يخدموا الكراسة، الكراسة la plupart كاع جرحونا la saison complète. واش نهضروا يا كانت تكون فرحه ولات لنا مأتم دوكا، خاوتنا ماتوا خاوتنا les supporters هذا ما ربي يرحمهم ان شاء الله، واللي في سبيطار ربي يشافيه ان شاء الله. كانت تكون فرحه كبيرة، قدر الله ما شاء فعل، هذه هي الدنيا يا اخي. انسى الخاوت. وكانت تكون فرحه كبيره. قدر الله ما شاء فعل، هذه هي الدنيا يا اخو. انسان خاوتنا يا اخو، قبل ما يكون supporter يكون خوك يا اخو، ما يكونش خوك يكون وليد حومتك، ماشي وليد حومتك جارك، ماشي جارك فاميلتك. قدر الله ما شاء فعل يا اخو. والله غير bien، وانت ça va؟ الحمد لله. شويه عيان الشيخ اللي يما اللي راهي بزاف. هيدا. الله. ربي يخليهم ان شاء الله. الباقي c'est toujours راهم c'est toujours la même راهم chose. اكثر من صدقه. لله وإنا راجعون. فاجعة صارت لي في هذا اليوم، موت وليدي اللي صرات في يوم مباراة كرة قدم. إن شاء الله ما تصرى لكل واحد، واحد ما يتمنى هذه يدفن وليده. فاجعة كبيرة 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 كبيرة، وربي يصبر كاع الناس اللي ماتوا. قالوا لي ماتوا أربعة من الناس، ربي يرحمهم في أربعة إن شاء الله، إن شاء الله يجعل من أهل الجنة إن شاء الله. ماتوا مغدورين، ماتوا كانوا قاعدين صايبين روحهم في الجبانة. ربي يرحمهم ويرحم وليدي ويصبر كاع الأهل اللي ماتوا. والله خسارة كبيرة. حنا دوك هذا الشاب في مقتبل العمر، كيما نقول لك ما عندوش 6 شهور ملي تزوج هكذا، و fils unique، يعني الوحيد تاع والديه. ما شاء الله تربية صالحة، والديه وفروا له كل الإعانة والتربية، الحمد لله ما خصو والو، إنسان صالح. دخل كما يقول لك في قضية البالون والكرة وكما نقول لك يحب المولودية، يحب كما كاع الشبيبة، فهمتني؟ ودخل وكان هو من المناصرين الأوفياء تاع مولودية، يروح وين جات، يروح في لإفريقيا يروح. الحمد لله كان داخل مع المنظمين، كان هو déjà امر هو الموت تاعو كتب له ربي شغل في بلاصه تاع المنظم. لو كان ما كانش في بلاصه في تاع مناصر نقولوا بالك فهمتني يسلك الاجل تاعو، هكذا قدرها ربي سبحانه. مانيش مأمن يا اخو، والله ما سبحان الله العظيم، والله سبحان الله العظيم. نقول الموت هذه واعره، ماهيش سهله، ماهيش سهله. انسان bon قضاء الله وقدره، كاين موت من موت، لكن موت تاع فرحه و même temps حزن، تروح تفرح تحزن، يعني والله غير كارثه كبيره. وهذا الشيء واش نقول لك يا اخو، ربي يهدينا ويهدي الشباب تاعنا والمسؤولين تاعنا ان شاء الله، ربي يهديهم يتهلاو شويه بالشباب تاعنا. دوك هذه الموت فاجعه، موت الفجأة هذه، نسأل الله أن يغفر له ويرحمه، ربي يغفر له ويرحمه. هذه الإنسان دوك حنا نطلبوا من كاع الناس، كاع الناس اللي يعرفوه اللي ما يعرفوش، يطلبوا له برك الرحمة. والميت كي يموت الإنسان يطلب له الرحمة. حاجة هذوك هذه كيفاش ولا إما قدر الله ما شاء فعل. نطلب من الناس كاع اللي يعرفوا اللي ما يعرفوش يطلب له برك الرحمة. هذا ما كان، حنا تلقينا الخبر هذا ماهوش خبر، ما عندكش كاش تلقاه. فاجعة فاجعة، رحمه الله. نطلب من الناس كامل اللي يترحموا عليه برك، هذا ما كان، يترحموا عليه. وليدنا راه وليدنا ماهوش اسمه، عنده غير كيما تزوج، عنده واحد 6 شهور هكذاك ملي تزوج. حضرنا العرس وانا حضرنا الجنازه، نحضروا الجنازه، قدر الله ما شاء فعل، إنا لله وإنا إليه راجعون. بمناسبة هذه الحادثة المأساوية نقدم تعازينا لكل الشعب الجزائري وكل الأسرة الرياضية بوفاة المناصرين خلال حادثة الأمس بملعب 5 جويلية. خلال مناوبة الأمس بتاريخ 20 جوان 2025 وفي حدود الساعة 8:30، لاحظنا على مستوى استعجالات الجراحية بمستشفى بني مسوس وصول شاحنات وسيارات الإسعاف تباعا حاملة عشرات المصابين خلال سقوط في ملعب 5 جويلية من المناصرين. قد تم استقبال حوالي 40 مصاب إصابتهم متفاوتة الخطورة، وكانت هناك هبة تضامنية وتجنيد من خلال كل الأطباء وممرضين وشبه الطبي وأعوان الأمن، وخاصة. كل من كان في عطلة نهاية الأسبوع أبوا إلا أن يلبوا النداء ويتواصلوا معنا على مستشفى بني مسوس. كما كانت هناك هبة تضامنية من خلال المناصرين الذين قاموا بالتبرع بالدم. بالنسبة للمناصرين الذين تم استشفاؤهم عددهم 14، تم إدخال 12 منهم إلى غرف العمليات، منهم من كانت هناك نزيف داخلي على مستوى البطن وكسر في ضلوع القفص الصدري. الحمد لله تم إنقاذ جلهم وتبقى منهم 2 في غرف الإنعاش، نتمنى الشفاء العاجل لهم. كما لا ننسى أن نترحم على المناصرين الذين توفى صباح اليوم ونتقدم بكل تعازينا لعائلتهم. الحمد لله، الحمد لله. والله كانت هناك هبة تضامنية من كل عمال المستشفى، من إداريين، أطباء، شبه طبيين، ممرضين، وبارك الله فيهم.